الله ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ندعو لا إله إلا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله لا إله إلا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله لا إله إلا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله لا إله إلا الله يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله لا إله إلا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله يا غفار يا الله لا إله إلا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله لا إله إلا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله لا إله إلا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله لا إله إلا الله يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله لا إله إلا الله يا بصير يا الله يا حكم يا الله يا عدل يا الله لا إله إلا الله يا لطيف يا الله يا خبير يا الله يا حليم يا الله لا إله إلا الله يا عليم يا الله يا غفور يا الله يا شكور يا الله لا إله إلا الله يا علي يا الله يا كبير يا الله يا حفيظ يا الله لا إله إلا الله يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله يا جليل يا الله لا إله إلا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله لا إله إلا الله
يا واسع يا الله يا حكيم يا الله يا ودود يا الله لا إله إلا الله يا مجيد يا الله يا باعث يا الله يا شهيد يا الله لا إله إلا الله يا حق يا الله يا وكيل يا الله يا قوي يا الله لا إله إلا الله يا متين يا الله يا ولي يا الله يا حميد يا الله لا إله إلا الله يا محصي يا الله يا مبدئ يا الله يا معيد يا الله لا إله إلا الله يا محيي يا الله يا مميت يا الله يا حي يا الله لا إله إلا الله يا قيوم يا الله يا واجد يا الله يا ماجد يا الله لا إله إلا الله يا واحد يا الله يا صمد يا الله يا قادر يا الله لا إله إلا الله يا مقتدر يا الله يا مقدم يا الله يا مؤخر يا الله لا إله إلا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله لا إله إلا الله يا باطن يا الله يا والي يا الله يا متعالي يا الله لا إله إلا الله يا بر يا الله يا تواب يا الله يا منتقم يا الله لا إله إلا الله يا عفو يا الله يا رؤوف يا الله يا مالك الملك الله لا إله إلا الله يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا الله يا جامع يا الله لا إله إلا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا مانع يا الله لا إله إلا الله يا الله يا الله يا نافع يا الله يا نور يا الله لا إله إلا الله يا ارحمنا واغفر لنا وارفعنا
وارزقنا واهدنا وعافنا لا إله إلا الله